السلام عليكم اخواتي زول فلاون. سياود نتخمغ ثركروك ثركروك القهوة تمديت على طريقة أمي، ربي يحفظها، ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعها. نروحوا للمقادير. عندي 5 بيض، نديرو نفصلوا البياض عن الصفار. عندي كاس زيت، كاس سكر، كاس حليب، la vanille، قشور تاع القارص. عندي فرينه، من بعد نوزنو نشوفو كيفاش ندير. عندي paquet ونص تاع la levure، un sachet et demi تاع la levure. هاد عوض قبايليت ساعة 5 ملالين اطبقو هذيك الصغيرة ملال بحيت حيزه سعر البير الزيت، البير السكر، البير ويفكيا، la vanille، واحد قشران القارص râpé، سعر الفرينة نزرع شحال راه يجاوبهم بعد هي 3 دوزكن 3 كان سعر un sachet دوزكن تشكر دوزكن la levure chimique. سعر الموليه مقران قل عمري 40 سنة l'âge نول تما سمي غير تبديل السلقش شحال يخدم مسكين. voilà نرويك نحيز ال blanc ال jaune وبعد نقل نولي غنمشي ندير ال moule هنا تسكر غاس الفرينة اذا روي ال blanc d'œuf نيا او مكي اكني يوث الحال ومن بعد نقلو كنتي تسكن غنمشي راسنا نكمل. وليت البنات voilà ال blanc d'œuf تاعي، شوفوا en blanc neige ferme. هنا درت les jaunes d'œufs مع شوية le zeste تاع ال citron، نزيد عليها كاس هذاك تاع السكر. voilà نضربو مليح هنا ومن بعد نزيد الزيت، نزيد الحليب و la vanille ومن بعد نوليو. voilà البنات ضربت هذوك les blancs les jaunes d'œufs plutôt سمحوا لي مع السكر كيفاش جا. ومن بعد نزيدو هذاك الزيت، نخلطو تاني بال batteur، نزيدلو الحليب مع la vanille ومن بعد نولو. شوفوا البنات درت الكيس الاول، عبرت بهذا، درت الكيس الاول. دوك نكمل نغربل هكذا. لازم مصيرتها déjà بصح في المسكوتشو لازم تجي خفيفة. ندير الاول نعبر لل deuxième هكذا باش نغربلو directement داخل الخليط. هذا ال deuxième، شوفوا شوفوا. voilà ندير هذاك، درت déjà الاول هذاك الكاس ونص تاع كيس ونص تاع la levure chimique لهنا. شوفوا سمحوا لي راني نصور وحدي. شوفوا هكذا هنا هكذا. donc درت الاول الكاس الاول تاع la farine، ربلتها مع sachet ونص تاع la levure chimique. شوفوا voilà نزيد هكذا زوج، نزيد الثاني، نخلطهم ومن بعد نوليو. شوفوا الخليط درت deux جوج، donc مازالها ها شوفوا مازال حوج الفرينة، مازال سنرنو la farine، سنرنو ازقل ومن بعد نزار البنات. voilà درت directement ال troisième، نسيت باش نزيد له ال blanc d'œuf هذا. درت 3 كيس كيوس 3 كؤوس تاع الفرينة مغربلين مع paquet ونص تاع la levure chimique. donc نحي ال batteur هذا، ندير ال blanc d'œuf هذا battu en neige هذا، نديرو الخليط تاع la farine وال jaune d'œuf. نوليو بصح ب la spatule ماشي بال batteur. شوفوا البنات بدلت saladier parce que جات la quantité كبيرة. donc راني نحاول نخلط هذاك البياض مع الخليط، نروحو غير بالعقل. بدل غا saladier خاطر مزيان saladier ناغنين الريق داروا يا القرانيات ولا تسخلطه وي سفوس. ومن بعد السميره داخل الموليني غتقرا غير الكوشة ومن بعد نوليوها. شوفوا البنات المسكوتشو تاعي وجد، هذا نور كروكي وجد سكراس كاش يطيح sucre glace سفلى كنتي تكنيك تاع جاد بغا تخمد noix de coco، بغا تخمد الكاوكاو ولا confiture، بغا تجم تسكنيا هاتايا عاودتي ديك زعما مرسوله تولي تدخل مثلا. ان شاء الله تعجب. هذايا يحمى، هذايا ماشي ديوسه شد خفافا. وليمت الريحة ندقلس تخلف تبند voilà هذايا كيديوسس داخل. ان شاء الله بتعجب. يحمى voilà تدير نوايض هذا وليمتت هذايا هذا كيديفا علي ديال القهوة وسخرت القهوة نديت اللي كيخدم المشاريع القهوة زعما انت تخدم تكسني وثم قران تدغنيا سني وثم قران تيزم les carrés نا غتخدم تسكك les moules كانوا الكروك العالي في المشروع القهوة اللي كيخدم القهوة هاتايا العالي في مش في يونس كواس خدمة فيه خدمة 10 المغرب صافي bien longtemps هكايا ils étaient satisfaits عجبزني مليح مليح السابين دي الكازوز هاتايا ان شاء الله هاك تعجب عرض انت تتوالمت هاتاي la recette نيما نزيد هاتايا ان شاء الله هاك تعجب voilà ايه هاك تجا لهنا ال recette نغنين ان شاء الله. الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله.